هذه الليلة وهذا الاحتفال باسم نور من الأنوار الساطعة في الأرض والسماء التي وصلت إلى مقام قال فيها أحد العلماء حينما سأله سائل عن قبر فاطمة بنت رسول الله محمد: أين هو؟ أين يكون؟ فقال: زر المعصومة، فمن زارها كمن زار جدتي فاطمة عليها السلام. نسأل الله التوفيق لنا ولكم أن يحقق جميع الآمال، أن يغفر للمؤمنين والمؤمنات. ألا الشعر في المديح وكبر ملأ الكون بالثناء، طفحت موجة الشعر أنطاق من صميم الولا أصلا ومصدر. فبذكر الإله ينشد لساني كل آن أقول الله أكبر، وبطه وفاطم وعلي وبآل النبي ما زلت أفخر. ولهم في الحياة أخلصت حبي وبنور الولا قلبي تنوار، ما تصورت في الوجود سواهم عظماء فلهم ولن أتصور. فزهد كل بقعة من بقاع الأرض فيهم، ومجدهم ليس ينكار، طيبة طاب اسمها وثرى، وبمثوى محمد هي تزهار. وقبور الأنصار ضمت ثراها شهداء ثووا على ثاروا على الظلم والشر، وبقبرين للجوادين طابت أرض بغداد طيبها مسك وعنبار.
وقبور البقيع تنفع طيبا إنما أطيب البقيع وأطهر. فبقبر الزهراء والحسن الصيب وزين العباد خير ومصدر. وذاك باقر العلم يتلالى صادق القول والصدوق مقدار. ثم أم البنين بنت حزام اسمها خالد ليوم محشار. والغري أزهى بمثوى قامع الشرك قال عباب خيبار شرف نجف أشرف إذا قيل حقا إنه أشرف البلاد وأشار. يتباهى بآدم وبنوح وبهود وصالح بعد حيدار. هو حامل جوار علي هو حامل جوار حيا وعزا وغدا في المعاد ساق لكوثر. تتباهى بآدم يعني النجف يتباهى بمن؟ بعلي بن أبي طالب. وأنتم أيضا نحن أيضا في هذا المكان نتباهى بذكر علي وآل علي. يتباهى بآدم وبنوح وبهود وصالح بعد حيدار. هو حامي الجوار حيا وعزا وغدا في المعاد ساق لكوثر. كربلاء كربلاء زهد بحسين زهى الحسين فخرا بأخيه العباس شبل الغضنفر وحبيب النجل المظهر أضحى للتفادي وللوفاء خير مظهر. وازدهت سر من رأى وتسامى واعتزلت بالعسكريين تفخار. وبمثوى المولى الرضا أرض طوسين
قد تعالت على قد تعالت مجدا على البر والبار. وتباهت بفاطمة أرض قم ولها الفخر والثناء المكرر، أصبحت جنة الحياة تدعى الشؤال الرسول في الدهر تذكار. للعلم في حمان تجلت بالأساطين والمراجع تزهار، قبرها صار ملاذا وعزا ولها كل معسر يتيسر. والكرامات لا تعد وتحصى، والكرامات لا تعد وتحصى، وبها صوف كل عيش مكدار. كأبيها باب الحوائج تقضى، عندها كل حاجة تتعسى. أمها المجتبى إمام كريم، وعطاها لا يحد ويحصر، وهي تدعى كريمة دون شك، وعلى فضلها الكريمة تشكر. اسمها شاع في الأنام بفخر، ولها ينظم المديح وينشر شأنها، قسما جلالا وقدرا، واجتباها الإله من عالم الدار. وحباها حلما وقلبا صبورا وجمالا، لعقبها لمن تبصر شأنها شأن فاطم بنت طه، فهي كالنور واضحين ليس ينكر. هلف مريم العتر صاحت، أهلا بيك. هلف مريم العتر صحت، أهلين بمولدها مدح فرحتنا، أهلين وطيبة ومشهد لها شوف، أهلين هلا بميلادها بدنيا الزهية، هلا بميلادها هلا بميلادها ودنيا زهية، هلا بميلادها. أنا للنبي وبيت الشرف وديت وديت وديت، على الدين ردت وافد وديت
وللكاظم بشارة فرح وديت بمولد بضعة قدم تحية وبمولد بضعة بمولد بضعة قدم تحية وبمولد بضعة حبي يروم نجاة في ولائكم وبالشفاعة رب البيت خصكم فسائل الشمس فسائل الشمس هل ردت لغيركم يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزل كفاكم من عظيم شأن أنكم من لم يصل عليه لا صلاة له آل بيت المصطفى عين الحياة ملؤوها معجزات باهرة فإذا ما ذكروا في محفل فارفعوا أصواتكم بالصلوات